السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. نفسك بقى تعملي كحك ويطلع معاكي سهل قوي، وزي ما يدخل الفرن زي ما يخرج، ويفضل بنفس الحجم والنقشة الثابتة. يبقى في شوية حاجات بسيطة خالص ولكن هتفرق معاكي، خصوصا لو عرفتي كل خطوة بترتيبها، وليه بنعمل ده وليه مش بنعمل ده. انا عايزة اقولك ان الكحك مش مجرد معمول بدقيق وسمنة وخلاص، لا خالص. ده حكاية بجد، وليه اسرار في الطعم واللون وكمان الذوبان. علشان كده اوعدك النهارده بانك هتشوفي ابسط وصفه للكحك، علشان كمان الناس اللي بتعمله لاول مره وبتحس انه معقد وفيه تفاصيل كتير. ده غير النقشه بتاعته اللي هنعملها مع بعض باسهل فكره حقيقي ممكن تتخيليها، ويطلع معاكي كحك احترافي حتى لو اول مره هتعمليه. امان عليكي لو الفيديو عجبك واستفدتي تدعي لوالدتي بالرحمه والمغفره وجميع موتانا. نسمي الله، بس قبل ما نبدأ مننساش نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. وكمان ما تنسوش تعملوا لايكات كتير للفيديو علشان يروح لناس تانية كتير. في البداية بقى لازم تحضري كده طبق أو بولة غويطة، ويعني بلاش تكون بلاستيك علشان ما تتفاعلش وكمان تتحمل الحرارة. طيب أفضل بقى نوع دقيق تستخدميه للكحك والبسكوت والنواعم بشكل عام هو الدقيق اللي بيكون متعدد الاستخدامات. انا بصراحة مش بفضل خالص اي نوع دقيق مكتوب عليه مخصص للكحك والبسكوت، علشان ده بيكون طبعا عليه اضافات فممكن يلخبط معاكي المقادير. فاستخدمي كده نوع يكون لجميع الاستخدامات، واهم حاجة كده تكون جودته كويسة حتى لو دقيق سايب. بس لازم تتأكدي انه مكتوب عليه استخراج 72%. كده هتتأكدي انك هتعملي حاجة ان شاء الله نتيجتها تكون مضمونة. حتى لو هتزودي 5 جنيه فرق وتجيبي نوع نضيف هيكون افضل ليكي. انا استخدمت النهاردة دقيق الضحى. طبعا في اكيان وفي الاصيل وفي دوبيلا وكمان في بشاير للدقيق السايب. ممتاز جدا واشتغلت معاكم بيه قبل كده كتير. اهم حاجة تجيبيه من حد مضمون. طيب لو عندك بقى دقيق سايب ومش متوفر الميزان، هتعايري بالكوباية بتاعتك اللي هي الكوباية بتاعت الشاي العادية 8 كوبايات. لازم طبعا تنخليه كويس جدا جدا، علشان الهواء اللي بيدخل بين حبات الدقيق ده بيساعد الكحكاية ان هي تكون خفيفة ومش مكتومة. حتى لو مش هتضيفي بيكنج باودر. طيب ضيفي بقى على الدقيق ربع معلقة صغيرة كده من الملح، علشان كمان بتعادل الطعم. وحطي كمان نص معلقة صغيرة كده من البيكنج باودر. وعايزه اقولك ما تزوديش عن نص معلقه علشان كترته بيخلي الكحك ينفش، وكمان رسمته بتسيح وهو بيستوي. حطي كمان معلقه صغيره من بهارات الكحك بتخلي طعمه زي الجاهز بالظبط. بس ما تكتريش علشان برضو كترتها ممكن يمرر معاكي الكحك. هي نص معلقه صغيره حلوه جدا. دي كمان نص معلقه صغيره من المحلب. ده شكله بجيبه كده من عند العطار، وبيكون حبيبات بالشكل ده. بطحنه طبعا في الكبه بتاعه الخلاط لحد ما ينعم خالص. بيخلي لون الكحكاية وريحتها بجد حلوين جدا. زودي عليهم بقى 3 معالق كبار كده من السكر. انا حطيت كده سكر بودر. لو عندك سكر حبيبات استخدميه مفيش اي مشكلة، بس تكون حبيباته ناعمة. عايزة اقولك ان ال3 معالق سكر دول اهم سبب في اللون الذهبي المكرمل اللي شفتيه في اول الفيديو. هيخلوا لون الكحكة وتسويته جميلة جدا. قلبي بقى كل المكونات الجميلة دي مع بعض كويس جدا. وبعدين اعملي بقى حفرة في النص علشان هنحط السمسم. حطي بقى معلقتين كبار كده من السمسم. بس ما تكتريش علشان كترته برضو بتبان في النقشة. في الوقت ده بقى كنت مجهزة السمنة. انا هعمل الكحك السنة دي بخليط ما بين سمنة جنة بطعم الزبدة النيوزيلندي وكمان السمنة البقري. طعمها بيبقى جميل جدا جدا مع الكحك، وكمان بتبقى خفيفة على المعدة. طبعا كنت مجهزاهم بقى على النار، حطها على نار هادية خالص لحد ما قدحت، وسبتها على النار يدوب 10 دقايق. ما ينفعش تسيبيها تغلي علشان السمنة ما تتحرقش معاكي. طيب انا وزنت 550 جرام، يعني نص كيلو سمنة ومعاهم معلقتين كبار. ولو بالكوباية هيبقوا 3 كوبايات الا ربع. بس لازم طبعا تعايري السمنة وهي سايحة. وزي ما قلتلك النار تكون هادية جدا، ويدوب 10 دقايق بس وتطفي النار عليها. اهالينا زمان كانوا بيقدحوا السمنة وقت طويل علشان كانوا بيعملوا كميات وبتقعد معاهم مدة طويلة جدا. لكن احنا بنعمل كميات بسيطة، وكمان علشان متبقاش حامية في الاكل. المهم لازم كده زي ما شفتي تعملي حفرة في نص دقيق وتنزلي بالسمنة وهي سخنة على السمسم، عشان كمان تديله تحميصة وتخلي ريحته في قلب الكحك جميلة جدا. كمان عايزة اقولك ان السمنة وهي سخنة بتحمص الدقيق وبتطلع الرطوبة اللي فيه، فبتخلي طعمه هيبقى جميل عكس الكحك طبعا اللي على البارد. اهم حاجة برضو تستخدمي معلقة خشب، علشان السمنة في الوقت ده بتكون سخنة جدا.
ويعني تتفادي اي اصابة منها. قلبي بقى بالمعلقة كده لحد ما كل حبات الدقيق كده تتشرب من طعم السمنة، وهتلاقيها كده بقت مندية معاكي زي حبات الرمل بالظبط. خلي بالك برضو في الوقت ده علشان بتكون سخنة جدا، فما تحطيش الكمية كلها مرة واحدة، انزلي بيها مثلا على مرتين او 3، وما تحطيش ايدك فيها خالص لحد ما تبرد. طيب هنسيبها بقى كده تبرد على جنب لحد بقى ما نحضر الخميرة. هاتي بقى كوباية مية، عايريها بالكوباية بتاعة الشاي العادية خالص، كوباية اللي هي حوالي 200 ملي. زودي عليها معلقة صغيرة مليانة من السكر، وهحط كمان ربع معلقة صغيرة من الخميرة. ما تزوديش عن كده خميرة علشان ده كحك يا جماعة مش قرص، فمش محتاج مادة رافعة، يدوب ربع معلقة صغيرة فقط. وممكن كمان تستغنى عن الخميرة خالص وتكتفي بالنص معلقة صغيرة من البيكنج باودر. بس حد هيقولي بقى طب فايدة الخميرة ايه؟ فايدتها ان هي بتخلي الكحك يعني مش بيلزق في البق وانتي بتاكليه، فعلشان كده هنحط ربع معلقة صغيرة بس، احنا مش محتاجين مادة رافعة. وبس كده غطي بقى الخميرة بتاعتك وسيبيها كده لحد ما تنشط. وفي الوقت ده كانت العجينة طبعا بردت معانا خالص. هتاخدي بقى حتة حتة كده منها بين كف ايديكي، ولازم تبسيها كويس جدا جدا. دي اهم خطوة لنجاح اي كحك. هتلاقيها كده مفرولة في الاول، بس مع البس هتلاقيها كده يعني بقت زي العجينة في ايدك. طبعا كل ما هتبسيها اكتر كل ما هتديكي نتيجة ممتازة، وعمر الكحك ما تنشف ولا تشقق منك. هي دي طبعا السبب في نجاح اي كحك. عايزه اقول لكم انا اول مره عملت فيها الكحك، اول ما حطيت السمنه عجنته على طول، طلع معايا زي القرص. طبعا لما عرفت بقى غلطي واتعلمت فهمت على طول ان احنا لازم نبسه كويس جدا جدا. ممكن الخطوة دي يعني تاخد معاكي مجهود ووقت زيادة، ولكن بصراحة هي دي اللي هتديكي النتيجة المضمونة للكحك، وهيطلع معاكي دايب وناعم وفي منتهى الجمال. هتفضلي بقى تبسي فيه كده حتة بحتة على كف ايدك لحد ما تتحول معاكي ان هي تكون ملزقة وزي ما تكون عليها مية بالشكل ده. في الوقت ده لازم طبعا تضيفي السوائل، اللي هي المية بالخميرة اللي عملناها من شوية. وعايزه اقولك ما تقلقيش، انزلي بالكوبايه كده دفعه واحده. اهم حاجه ان الكحك ما ينفعش يتعجن. بطراطيف بقى صوابعك كده بالراحه خالص وهتلمي العجينه، وكل طبعا ما هتقلبي فيها هتلاقيها تشرب كميه الميه وتبدا تختفي. لو وصلتي بقى معايا لحد هنا في الفيديو بتمنى كده تنزلي في التعليقات تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم علشان كلنا ناخد الثواب مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. بلاش طبعا تعجني بدقيق، بلاش طبعا تعجني قصدي بلبن، ممكن يكون طعمه فعلا احلى، بس مجرد ما بيعدي يوم او يومين هتلاقي كده الكحك يطرى وطعمه هيغير. لكن المية بصراحة بتخلي الكحك يفضل بنفس طعمه وريحة اول يوم. ممكن تزودي معلقة لبن بودر، انا عملتها بيه قبل كده وكان بصراحة طعمه في منتهى الجمال، كان طعمه خطير قوي، ولكن للأسف في اليوم ده ما كانش متوفر عندي. ما تعجنيش كتير، اول ما المية كده تختفي شيلي ايدك بقى على طول. خلي بالك علشان ممكن يعني تكون كل حاجة مظبوطة وتلاقي في النهاية الكحكاية معضمة وناشفة جدا معاكي، وده لانك عجنتي فيها كتير. الكحك ما يتعجنش خالص. بطراطيف صوابعك كده بس وتلميها، ولو جيتي بقى تختبريها هتلاقيها كده بتقطم معاكي كده ما شاء الله، تبقى العجينة بتاعتك تمام وكمان ما كونتش عرق، وده المطلوب. خدي بقى حتة كده ويعني اختبريها، كوريها كده صغيرة، ولو لقيتيها بقى ناعمة ويعني ما شققتش تبقى العجينة بتاعتك تمام. طيب لو شققت هتزودي معلقة سمنة صغيرة وترجعي برضو تلميها من تاني. بلاش تزودي مية خالص، علشان كل ما هتزودي مية كل ما العجينة هتشربها وفي النهاية هتقلب معاكي القرص. انا بحب بقى اسهل على نفسي واقطع طبعا الكمية كلها، بس في الاول طبعا اختبرتها كده بالمنقاش وبالبصامة ولقيتها ما شاء الله معايا مظبوطة وما فيهاش ولا غلطة. طيب علشان بقى سهل على نفسي هقطع الكمية كلها كده دفعة واحدة، وعلشان برضو السوا يبقى مظبوط وياخد وقت واحد وسوا واحد يبقى لازم كل الكحك يبقى قد بعضه. طيب لو مفيش بقى ميزان، اي معلقة كده معيارية او حتى غطا ازازة كده وتقطعي العجينة بتاعتك بالشكل ده، هتلاقيها كلها واخدة نفس المقاس ونفس الحجم، وده هيساعدك ان هي في التسوية هتطلع كلها بسوا واحد، مش هيبقى بقى في واحدة استوت بسرعة والتانية لسه. انا هعمل الكحك النهاردة حوالي 25 جرام، 20 جرام عجين و5 جرام ملبن.
ما شاء الله الكيلو كمان هيفرط معايا كمية حلوة جدا. هيبقى وزن الكحكاية في الآخر 25 جرام، وده أنسب يعني وأجمل وزن للكحكة. هخلص بقى الكمية كلها بنفس الطريقة كده لحد ما يعني ما تبقى كلها قد بعضها. وعايزة أقولك الخطوة دي هتسهل عليكي كتير، كل حاجة كده هتبقى جاهزة حواليكي وتشتغل على طول. أنا هغطيها يدوب 10 دقايق بس ترتاح. لازم تغطيها علشان ما تنشفش وتشقق منك، خصوصا كمان ان الجو هوا اليومين دول. وفي نفس الوقت ده تروحي بقى تحضري على طول الملبن بتاعك. كيلو دقيق بيحتاج حوالي 400 جرام من الملبن، مش اكتر ولا اقل، يعني اقل من نص كيلو. اهم حاجة يكون الملبن بتاعك لونه فاتح بالشكل ده. علشان في نوع بيكون لونه غامق، ده بيكون للاكل، خلي بالك علشان لو جبتيه هينشف معاكي في قلب الكحكاية. هاتي اللي بيكون لونه فاتح ومعلهوش نشا كتير. ولو لقيتي عليه نشا لازم تنفضيه كويس جدا جدا من اي نشا موجود فيه. انا بحب ازود عليه قصنص كده موز او روح الموز، بيخلي ريحة الملبن بصراحة في حتة تانية خالص. كل قطمة منه كده ترجعك بقى لذكريات زمان وريحة الكحك اللي كانت يعني بتبقى مالية الشوارع. طيب زودت عليهم كمان معلقة كبيرة كده من السمنة البقري او البلدي، بتخلي طعم وريحة الكحك كأنه معمول بسمنة يعني طبيعي. حتى لو عاملة خليط ما بين نوعين، لا بجد معلقة السمنة البلدي او البقري على الملبن بتخلي طعمه حلو قوي. وكمان بتسهل عليك انك تكوري الملبن من غير بقى ما يلزق في ايديك. وبس كده عجيني بقى الملبن وكوريه كويس جدا جدا. انا بعمل حجم القطعة الصغيرة كده حوالي 5 جرام، علشان زي ما اتفقنا حجم الكحكاية يبقى 25 جرام. طبعا لو بتحبي حجمها بقى اكبر من كده يبقى تكبري حجم الملبن، وكمان تكبري حجم العجينة. رشي بقى رشة نشا كده بسيطة خالص، علشان وانتي بتاخدي من الطبق الملبن ما يلزقش في ايدك ويطلع معاكي بمنتهى السهولة. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، وتعالوا بقى نبدأ بتشكيل الكحك بتاعنا. هتاخدي بقى قطعة من اللي كورناهم للعجينة. في الأول هتلاقيها ناشفة في ايدك، ما تقلقيش خالص. أول ما هتدمجيها كده وتنعميها ما بين ايديكي هتلاقيها تطرى وتسخن معاكي. اعمليها كده كورة صغيرة واعملي لها كده تجويفة من جوه، وحطي بقى قطعة الملبن بتاعك وقفلي عليها كويس قوي بالشكل ده. كوريها كده وخليها كده سواريه او بومبي صغنونة كده، بتبقى جميلة جدا. وجبت لكم بقى فكرة جديدة وسهلة قوي، علشان كمان لو ما بتعرفيش تنقشي او ما عندكيش بصامة، بكل بساطة هتجيبي بقى مشط يكون طبعا مخصص للمطبخ، وهتضغطي بقى بسنون المشط بالشكل ده. طبعا وانتي بتضغطي هتتحكمي بايدك في شكل النقشة حسب المسافة. بص ما شاء الله سهلة وشكلها رقيق وجميل ازاي. سهلة وسريعة، وكمان هتديكي شكل جديد ومميز للكحك بتاعك. اهم حاجة كل مرة تدعكيها ما بين ايديكي علشان تطرى وتنعم معاكي. صراحة الفكرة دي ما كانتش في بالي خالص، بس فجأة كده قلت طب ليه ما اجرب المشط بدل المنقاش، وفعلا طلع شكله جميل ومختلف جدا. والاحلى بقى علشان تخلي شكلها اشيك واجمل، بعد ما تعملي النقشة بتاعتك بالمشط هنلف كده على الحرف بالمنقاش ونحدد يعني الاطراف بتاعته كده كأنك عاملة تصميم احترافي بكل بساطة. بصوا جميلة ازاي. هتلف عليها بالشكل ده كده داير ما يدور. وطبعا يعني تقدري تغيري في الحشوة زي ما تحبي، الكحك بالعجمية او بالعجوة، بس احنا بنحبه بالملبن يعني، مش بنفضل الاطعمة التانية. الصاج او الصينية ما فيهاش اي مادة دهنية. رص الكحك بتاعك كده على طول، ويخلي مسافة بسيطة بين كل واحدة والتانية. ما تقلقيش هو هيطلع بنفس حجمه ومش هيزيد. والحجم ده حلو قوي، بيبقى الكحكاية كده حلوة وصغنونة على قد قطمة البق. ده شكل الصاج بعد ما خلصت اول نقشة، ما شاء الله شكلها رقيق ومختلفة وجميلة جدا. طيب بالنسبة للتسوية انا مش بخمر الكحك خالص، فبلاش تخمريه علشان حجمه هيتضاعف وهتلاقي النقشة تسيح منك. فالصاج اللي يخلص تاخديه كده على طول وتدخليه على الفرن. طيب بالنسبة بقى للفرن لازم تسخنيه كويس جدا جدا قبل ما تبدأ. هتظبطي درجة الحرارة بتاعتك على 190 او 200، طبعا 200 لو الفرن بتاعك ناره هادية. الكحك يا جماعة من الحاجات اللي عايز نار عالية علشان ما يغيبش في الفرن، وكمان الملبن ما ينشفش ويعضم. ده طبعا بالنسبة للكحك اللي بيكون محشي.
بيكون محتاج حرارة عالية عكس خالص الكحك السادة. فبلاش تهدي النار علشان الحشوة زي ما قلتلك ما تنشفش، وكمان وشه ممكن يشقق منك. حطيه على الرف اللي في النص، واول ما ياخد لون دهبي من تحت هتولعي الشواية علشان ياخد لون دهبي جميل من فوق. مش بياخد في الفرن اكتر من 20 دقيقة. انا حطيت اول صاج ورحت على طول اشكل في الصاج اللي بعده. بعد ما جربنا بقى النقشة بالمش، تعالوا كده نجرب شوية كده بالبصامة، وبرضو هنضيف لها لمسة بسيطة ومميزة خالص. اهم حاجة برضو لازم تدمجي كده كل قطعة في ايدك علشان ما تنشفش وكمان ما تشققش منك. جبت بقى البصامة بعد طبعا ما عملت كورة وحشيتها، وبضغط عليها كده علشان طبعا المقدار بتاعنا مظبوط. اول ما بضغط بالبصامة النقشة كده بتبرز معايا من غير ما احتاج ان انا اضغط واعمل عليها مجهود. يعني مش بضغط بمجهود وبحاول بقى ان انا اضغط عليها جامد علشان تبرز معايا. لا، هي طالما العجينة بتاعتك ما شاء الله والمقدار معاكي مظبوط، البصامة هتبصم معاكي الشكل بمنتهى السهولة. وبدأت برضو ألف كده على الحروف بالمنقاش داير ما يدور بالشكل ده. وعايزة اقول لكم ما شاء الله انتوا شايفين الجمال، الحركة دي فرقت في الشكل تماما، خلى شكل الكحكاية كده رقيقة وجميلة. عايزة اقولك ان التفاصيل الصغيرة دي بتخلي الكحك يطلع كأنه جاهز من المحلات واحلى كمان، بس بايدينا طبعا وبطريقتنا الخاصة. انا قبل ما يكون عندي منقاش كمان كنت بستخدم الملقاط، وكنت مخصصة واحد كده للمطبخ، كنت بطلع منه اشكال خطيرة. بس للاسف نسيت اصور معاكم جزء وانا يعني بشكل بالملقاط. فلو مش بتعرفي تستخدمي المنقاش وعندك ملقاط، جربي بيه وشوفي قد ايه بيطلع اشكال مميزة وجميلة. الاهم ان اي اداة عندك في البيت ممكن تتحول لاداة تزيين، بس طبعا بايدك وبافكارك الحلوة. ولو عندكم طبعا ادوات تانية بتستخدموها اكتبولي برضو تحت في التعليقات علشان ان شاء الله نجربها مع بعض. خلصت بقى الصاج التاني واللهم بارك شكله خطير جدا زي ما انتم شايفين. دخلته بقى برضو على فرن سخن، وحطيت الصينية على الرف اللي في النص ومشغلة من تحت بس. لو بتحبي الكحك السادة يبقى تخليه في صاج لوحده علشان ده تسوية غير التاني. السادة بيكون ناره هادية عكس خالص الكحك المحشي. يعني السادة بيكون على درجة حرارة 160، فناره بتبقى أقل عكس المحشي خالص. طيب في النقشة دي بقى أنا هستخدم القمع أو أي حاجة كده مدورة تديك الشكل ده. بعمل كده تجويفة بسيطة في نص العجينة. وطبعا بعد ما بحط الحشوة بضغط يعني بخفة كده بالقمع علشان أعمل دايرة أو علامة كده واضحة. بعدها بقى بجيب المنقاش برضو وبشكل كده حوالين الفتحة كده زي ما انتوا شايفين، وكل ضغطة طبعا بتدي شكل مميز. وده اللي يعني بيفرق في اي شكل او اي نقشة عن التانية. ولادي بيحبوا الشكل ده جدا، بيقولوا لي ان هو بيكون شبه الدوناتس. ولو انت بقى بتحبي تنقشي الكحك فهتبدعي بقى وتفنني وهيطلع معاكي طبعا اشكال احلى بكتير. وحتى لو مش بتعرفي تنقشي ما تقلقيش خالص، الموضوع سهل وممتع جدا. انا شخصيا ما كنتش بعرف انقش في الاول خالص، واول ما يعني ما جربت واتعلمت ايدي اتعودت. بالرغم ان انا لسه برضو مش احترافية، بس مع الوقت يعني بقيت اطلع اشكال مختلفة احسن من الاول بكتير. جربي الاول حتى لو بملقاط او بشوكة او باي حاجة بسيطة عندك، مع كل مرة هتلاقي نفسك بتطلعي اشكال احلى واحلى. والاهم من كل ده انك هتستمتعي بالتجربة، هتتفاجئي قد ايه انه سهل وجميل. بصراحة ما كنتش محضرة هعمل ايه، لكن وانا بنقش لقيت الافكار كده بتيجي لوحدها. جربت كده كام شكل تانيين بحس برضو ان هم سهلين وفي نفس الوقت شكلهم رقيق وجميل. وطبعا الشكل موضح الشرح احسن من اي كلام. اما ورقة الشجرة دي بقى فدي بصراحة اول مرة اعملها معاكم النهاردة، وكان نفسي اشوفها هتطلع ازاي. جربتها وفكرتها بسيطة خالص. اول حاجة كده بعمل كورة من العجينة، بعد طبعا ما بحط الحشوة فيها بكورها، وبعدين بسحبها بايدي كده بتاخد شكل مستطيل شوية او شبه الورقة. وبعدين بحدد خط في النص كده بالمنقاش علشان يكون شبه العرق الاساسي للورقة، يعني ورقة الشجرة. وبعدها بحدد كده الجوانب خطوط كده تكون صغيرة علشان برضو تدي الشكل الطبيعي او القريب لورقة الشجرة. طبعا كل الخطوط ما كانت قريبة كل ما كان الشكل يعني بيطلع واضح اكتر. جربوها برضو هتلاقوها سهلة جدا وبرضو مختلفة وشكلها شيك وجميل قوي. اخر بقى شكل معايا فردت العجينة كده بالطول. بعدين حطيت كده الحشوة في النص، ولفيت العجينة عليها كويس وقفلت الاطراف كويس جدا، وشكلتها بقى على شكل كحك دائري كده، وبالمنقاش برضو داير ما يدور لفيت حواليها.
ما شاء الله شكلها لذيذ وجميل جدا، يعني عملت كده كام واحدة من كل شكل وبس كده. خلصت الكمية كلها، ما شاء الله شكلهم يعني جميل جدا جدا. وزي ما قلتلك تدخلي اول صينية ولما تخلص تدخلي التانية على طول. كيلو الدقيق عمل كمية حلوة، وانا طبعا عشان بشتغل لوحدي فهسوي على طول، لكن لو حد بيساعدك وخلصتي بسرعة يبقى لازم تسيبيه حوالي ربع ساعة قبل ما تبدأي تسويه، مش اكتر من كده. ركزوا بقى في التسوية علشان طبعا زي ما يدخل زي ما يطلع. هتدخليه على فرن سخن من غير شواية، ده طبعا في الاول. هتلاقيه كده بيلمع اول ما يبدأ يعني يسخن، وهتلاقي السمنة ظهرت على وشه. ده عادي خالص، ما تقلقيش. اهم حاجة تحطيه على الشبكة اللي في النص، والنار تكون اعلى من النص. هو مش بيغيب في الفرن، بيقعد من حوالي يعني من 20 ل25 دقيقة، مش اكتر ولا اقل. علشان لو غاب اكتر من كده هيشقق، وكمان الملبن هينشف ويعضم معاكي. خدوا بالكم بقى من التفاصيل البسيطة دي علشان بتفرق جدا جدا. كل شوية تقلبي الصاج او الصينية اللي بتخبزي فيها الكحك بتاعك، تجيبيها من الجنب ده شوية للجنب ده شوية، علشان كلها تاخد تسوية ولون واحد، لحد بقى ما ياخد لون ذهبي من تحت. بعد كده تشغلي الشواية عليه على طول علشان ياخد اللون الذهبي الجميل ده من فوق. لازم تتابعيه في الوقت ده علشان طبعا اول ما بتشغلي الشواية بيحمر بسرعة وما يتحرقش منك. خلي بالك برضو يعني وانتي بتكوريه في الاول القطع كلها لازم تكون متساوية، علشان كلهم ياخدوا سوا واحد في نفس الوقت، وما يبقاش بقى في واحدة استوت في الصينية وجنب منها واحدة تانية لسه. الفرن يكون سخن من قبلها علشان الكحك يدخل على درجة حرارة مظبوطة من البداية. وبعد التسوية لازم تسيبيه يبرد تماما ليلة كاملة، يعني سيبيه كده من غير ما تغطيه على رخامة المطبخ. وتاني يوم بقى ابدأي عبيه. اكتر حاجة تحتفظي بيها تحافظ لك على الكحك انك تحفظيه في حلة صاج او علبة كرتون، علشان يقعد معاكي اكتر مدة. طبعا لو اتعاملتي معاه وهو سخن ممكن يتهري منك، فلازم كده تسيبيه يبرد خالص، وكمان قبل ما ترشي عليه السكر البودر او تقدميه. كحك بسم الله ما شاء الله طالع بنقشة ثابتة ولون ذهبي جميل جدا جدا. ده طبعا علشان التسوية والمقدار مظبوط بالملي. شايفين ما شاء الله قد ايه جميل وطالع بنفس الحجم اللي دخل بيه. زي ما قلت لكم ما تكتروش خميرة وما تكتروش بيكنج باودر علشان احنا مش بنعمل قرص. جربوا الطريقة دي بجد، وانا واثقة انكم هتعملوا احلى كحك في حياتكم، وهترجعوا تكتبولي على الطعم والريحة. ولو عندكم اي استفسار اكتبولي، انا دايما معاكم. امان عليكي بقى لو الفيديو عجبك واستفدتي صلي على النبي في التعليقات علشان كلنا ناخد الثواب مع بعض. وكمان حط لايك للفيديو علشان يروح لناس تانية كتير. ومتنسيش تشتركي في القناة علشان تشوفيني على طول. شكرا لمتابعتكم، اشوفكم في فيديو جديد على خير وسلام، والسلام عليكم ورحمة الله.